C'est officiel, دخلنا في la saison des allergies، وهذوما ثلاثة حاجات ما نستغناش عليهم en tant que pharmacienne في ال période هذه. اول حاجة وهي ال Dacuros، solution antiseptique باش نغسل بها عينيا مرتين ولا ثلاثة مرات في النهار باش ننظفهم et surtout نتفادى الحكاك. ثاني حاجة ال Physiol. كيف ما نعرفوا، الخشم اول خط دفاع، هذاك علاش مهم ان نغسلوه صباح وليل بال Physiol باش نحيو les allergènes وما نخليوهمش يدخلوا le système نتاعنا ويعملوا une réaction allergique. ثالث حاجة واللي هي دويات les allergies، اللي هما les antihistaminiques، ويزينا من الدويات اللي يجيبوا النوم ويرقدوا. On est en 2026، فما la deuxième génération تاع الدويات هذوما كيف ما ال cétirizine وال loratadine، يعطيو مفعول في نص ساعة ويدوم 24 ساعة في البدن. واهم حاجة وهو ما ناخذوهمش كان وقت اللي تصير la réaction، اما ناخذوهم pendant la saison كاملة نتاع les allergies، وبالطبيعه on consulte un médecin وما ناخذوهمش كيف ما جاء. وكان تحب تعرف شنو ما احسن les compléments alimentaires في الفترة هذيا، اكتب allergie في commentaire وانا نجاوبك.